الشركة محدودة المسؤولية هي شركة من الشركات التجارية وبتكتسب صفة التاجر بتعاملها مع الغير مهما كان موضوع ونشاط الشركة التجاري. والشركاء فيها ما بيكتسبوا هالصفة انه يعني صفة التاجر. ومسؤولية الشركاء بالشركة محدودة المسؤولية بتكون بمقدار حصتهم بالشركة، وبيتم تأسيسها بناء على قرار وزارة الاقتصاد والتجارة الداخلية، وبعدين بتسجل بالسجل التجاري وبديرها مدير أو أكثر. وفي طبعا لها هيئة عامة ومفتش حسابات ومالية خاصة فيها مستقلة طبعا عن مالية الشركاء. كل هالأفكار والمواضيع المتعلقة بالشركات المحدودة المسؤولية اللي رح نحكي عنها بهذا الفيديو، وطبعا بطريقة موجزة ومبسطة قدر الإمكان. بس سامحوني إذا كان الفيديو شوي طويل، بس لأنه كله مواضيع غزيرة. بس أكيد قبل كل شيء بدي أذكركم إذا ما كنتم مشتركين بالقناة تشتركوا فيها، وخليكم معنا لبعد الفاصل. معكم المحامي نضال الحمصي. نصت المادة 55 من قانون الشركات على أنه الشركة محدودة المسؤولية هي شركة تتألف من شخصين على الأقل، وتكون مسؤولية الشريك فيها محددة بمقدار الحصة يلي بيملكها برأس مال الشركة. وبيجوز أنه تتألف الشركة محدودة المسؤولية من شخص واحد، وتدعى بهالحالة هي شركة الشخص الواحد المحدودة المسؤولية. وتصدر بقرار من الوزير اللائحة التنفيذية لشركة الشخص الواحد المحدودة المسؤولية. وبتعتبر الشركة المحدودة المسؤولية شركة تجارية خاضعة لأحكام قانون التجارة أيا كان موضوعها. ومن النص بيكون واضح وبشكل جلي أنه مسؤولية الشريك بالشركة محدودة المسؤولية عن ديون الشركة محصورة بقيمة حصته برأس ماله. طبعا رح نحكي بالتفصيل عن هالميزة بعد شوي. وكمان الشركة محدودة المسؤولية بيشترك بتأسيسها عدة شركاء، وممكن أنه تتكون من شخص واحد، وبهي الحالة تسمى شركة الشخص الواحد محدودة المسؤولية. والشركة محدودة المسؤولية تعد شركة تجارية بشكلها شو ما كان موضوعها أو نشاطها التجاري. لهيك فهي بتخضع لقانون التجارة والالتزامات التجار، ومنها الصلح الواقي والإفلاس. وبحق للشركة محدودة المسؤولية تملك العقارات والمنقولات وتسجيل ملكيتها باسم الشركة، مو باسم الشركاء فيها، بدون أي قيد، مثل الشخص. ومثل ما حكينا أنه أهم ما بيميز شركة محدودة المسؤولية هي مبدأ المسؤولية المحدودة للشركاء، لأنه مسؤولية الشريك بتكون محدودة بمقدار حصته برأس مال الشركة. يعني ما بتمتد المسؤولية الشريك لتصل لأمواله الخاصة، وهالمبدأ عام بين الشركاء وبين الشركة. وكمان شهر إفلاس الشركة ما بيؤدي طبعا لشهر إفلاس الشريك، بس بدنا ننتبه أنه في بعض الاستثناءات لهالمبدأ. نص قانون الشركات على استثناءات اعتبر فيها الشريك مسؤول بشكل متضامن عن ديون الشركة. وهي الاستثناءات هي أولا في حالة إذا كان الشريك كانت مشاركته بالشركة بشكل حصة عينية، يعني مثلا حط عقار باسم الشركة بدل مشاركته برأس مالها بشكل نقدي، وحصل خطأ في صحة تقييم هالحصة، فعندها بيكون مسؤول بالتضامن تجاه كل من بيتضرر من هالتقدير. والحالة الثانية إذا ما تم ذكر بوضوح جنب اسم الشركة في كافة مطبوعات أو عقودها عبارة شركة محدودة المسؤولية مع بيان مقدار رأس مالها، لأنه ممكن الأمر يشكل خداع للغير. بهالحالة بيكون مدراء وحدهم مسؤولين بأموالهم الخاصة وبالتضامن عن الالتزامات المترتبة على الشركة تجاه الغير، يلي أبرم بيكون عقود مع الشركة بدون ما يعرف الشكل القانوني للشركة أو مقدار رأس مالها. والحالة الثالثة هي في حال كان بإجراءات التأسيس تبع الشركة في أي خلال أدى لإعطاء القرار ببطلان الشركة. عندها بيكون المؤسسين مسؤولين بالتضامن تجاه الغير، لأنه بتكون شركة فعلية. اسم الشركة ممكن أنه يكون اسم الشركة اسم خاص مستمد من نشاط الشركة، أو ممكن أنه يتضمن اسم شريك أو أكثر. بس شو ما كان اسم الشركة، قانون فرض أنه يتبع اسم الشركة عبارة شركة محدودة المسؤولية، لحتى يعلم يلي بيتعامل مع الشركة أنه الشركة وحدها هي المسؤولة عن ديونها أو التزاماتها مع الغير، والشركاء وملاءتهم المادية بمعزل عن هالديون. ولهيك فرض القانون عقوبة جرم الاحتيال على الشركاء والمديرين في حال ما التزموا بالإعلان عن نوع الشركة بمطبوعات الشركة والعقود، وجعلهم مسؤولين بالتضامن بحال وجود المخالفة. وحظر القانون على الشركات محدودة المسؤولية أنها تطرح حصص الشركة على الاكتتاب العام، أو توجيه دعوة للجمهور لشراء حصص فيها، أو حتى إدراج حصصها
في سوق الأوراق المالية. بس أكيد ممكن أنه يتم تداول الحصص بالشركة محدودة المسؤولية بس بطريقة التنازل عن حصة، وحط المشرع قيود على حرية الشريك بالتنازل عن حصته، فمنح بقية الشركاء حق الأفضلية بالشراء الحصة وفق الآلية يلي حددها النظام الأساسي. والشرط بيختلف حسب عدد الشركاء بالشركة، ففي حال كان عدد الشركاء بالشركة أقل من 25 شريك فهون منح القانون للشركاء حق الرجحان بشراء أي حصة بيرغب أحد الشركاء ببيعها، حتى لو كان التنازل بموجب قرار قضائي، فهالقرار ما بيكون له قوة بمواجهة الشركاء أو الشركة إلا إذا كانت الشركة مختصمة بالدعوة، وبيكون لبقية الشركاء إمكانية ممارسة حق الرجحان عند تنفيذ الحكم أمام دائرة التنفيذ. وكمان التنازل بصير أمام موظف رسمي مثل كاتب بالعدل أو عند مدير الشركة، وما بيكون لنقل الحصص أي أثر إلا من وقت تسجيل هالنقل بسجل الشركاء بالشركة. كمان منع المشرع الشركات محدودة المسؤولية ممارسة أعمال التأمين أو المصارف أو التوفير حسب نص المادة 56 على 8 من قانون الشركات. تأسيس شركة محدودة المسؤولية، هلا من ناحية عدد الشركاء بالشركة محدودة المسؤولية فممكن انه تتأسس شركة من شخصين او اكثر بدون ما انه يكون في حد اعلى لعدد الشركاء، وكمان ممكن انه تتألف من شخص واحد تسمى مثل ما حكينا هي شركة الشخص الواحد محدودة المسؤولية. وبدي هون وضح فكرة هامة كتير، هي انه مثل ما حكينا الشركاء بالشركة محدودة المسؤولية ما بيكتسبوا صفة التاجر، معناه انه ما ضروري عليهم انه يتملكوا اهلية ممارسة الاعمال التجارية. يعني مثلا بجوز القاصر ممثل بالولي او الوصي استثمار أمواله بالشركة محدودة المسؤولية. كمان بجوز للأشخاص الممنوعين من تعاطي التجارة مثل الموظفين والمحامين والأطباء المساهمة بتأسيس النوع من الشركات. بدنا نحكي عن تكوين رأس مال الشركة. هلا رأس مال الشركة محدودة المسؤولية بينقسم لحصص متساوية القيمة، ويحدد رأس مال الشركة بالليرات السورية إلا إذا سمحت الوزارة للشركة بأنه تحدد رأس مال الشركة بعملة ثانية، ولازم تسديد كامل رأس مال الشركة محدودة المسؤولية خلال فترة 30 يوم من تاريخ صدور قرار الوزارة بتصديق النظام الأساسي للشركة، إلا إذا نص النظام الأساسي أو طلب التأسيس على مهلة ثانية. بهالحالة لازم إنه ما يقل المبلغ يلي بيتم دفعه عن 40% من قيمة الحصص النقدية، وبيدفع باقي الحصص خلال سنة واحدة تحت طائلة الإلغاء لقرار التخصيص اللي منح للشركة. وبجوز انه يكون رأس مال الشركة هو عبارة عن مقدمات عينية تعتبر حقوق امتياز، وحقوق الاختراع والمعرفة الفنية وغيرها من الحقوق المعنوية من المقدمات العينية، بس ما بيجوز انه تكون هالمقدمات خدمات او عمل اي شخص كان حسب نص المادة 56 من قانون الشركات. ولازم تسليم أو نقل ملكية المقدمات العينية لاسم الشركة خلال مدة 60 يوم من تاريخ قرار الوزارة بالتصديق على النظام الأساسي، بعد ما بيتم تقدير قيمة المقدمات العينية من قبل جهة محاسبية سورية أو شركة محاسبية معتمدة. وإذا ما تم نقل الملكية لهالمقدمات العينية للشركة خلال 60 يوم فعندها بصير الشركاء ملزمين بدفع قيمة المقدمات العينية نقدا حسب القيمة يلي تم اعتمادها من قبل الجهة المحاسبية يلي قدرت قيمتها سابقا. مدة الشركة، هلا تعيين مدة الشركة بيتم بالنظام الأساسي تبعها، ممكن إنه تكون المدة محدودة أو إنها ممكن تكون غير محدودة أو إنه تحدد بانتهاء عمل أسست الشركة لإنجازه، أو مشروع ممكن كانت الشركة أسست لإنجاز المشروع هذا. هلا إجراءات التأسيس بقدم المؤسسون طلبهم بالتصديق على النظام الأساسي للشركة محدودة المسؤولية للوزارة بعد تسديد الرسم والتصديق على تواقيعهم من قبل الكاتب بالعدل أو من قبل أي جهة بحددها الوزير. ولازم أنه يتضمن الطلب المعلومات التالية: اسماء المؤسسين وجنسياتهم وحصصهم في رأس المال وقيمة الحصص والموطن المختار لكل واحد فيهم، اسم الشركة وغايتها ونوعها ومدتها ورأس مالها والمدة المحددة لتسديد رأس المال ومركزها وفروعها، وبيان الحصة أو الحصص العينية برأس المال متضمنة قيمتها وفقا لتقرير تقدير واسم الشريك اللي قدمها. وبجوز انه يتضمن الطلب تفويض شخص او اكثر بالتوقيع على النظام الاساسي ومتابعة اجراءات التأسيس والشهر. ويرفق طلب التأسيس بالنظام الأساسي للشركة ووثيقة تعيين مديري الشركة ومدقق حساباتها الموقعة من المؤسسين، والتقرير اللي بتضمن تقدير قيمة المقدمات العينية في حال وجدت.
والمهلة المحددة لتسديد رأس المال. ولازم أنه يتضمن النظام الأساسي للشركة المعلومات التالية: اسم الشركة ونوعها ومدتها وغايتها ومركزها، ورأس مال الشركة وكيفية تسديده، كيفية إدارة الشركة وحدود وصلاحيات المديرين، وبشكل خاص في الاستدانة وبيع أصول الشركة أو رهنها والتصرف بها والتنازل عن مشاريعها وعن الرخص والامتيازات الممنوحة لها وتقديم الكفالات. كمان لازم النص على كيفية تنظيم حسابات الشركة وتوزيع الأرباح والخسائر. وبعدين بيصدر الوزير أو من يفوضه بهالشي قرار بالتصديق على نظام الشركة الأساسي أو على تعديلاته خلال 7 أيام من تاريخ تسجيل الطلب بديوان الوزارة. وبحق للوزارة رفض التصديق على نظام الشركة الأساسي إذا ما صلح المؤسسون المخالفات القانونية بحال وجدت خلال المهلة اللي بتحددها الوزارة. وهون في شغلة مهمة كتير بدي أحكي عنها، هي إنه جنسية الشركة هي الجنسية السورية بمجرد أنها أنشئت في سوريا، وهالشي ما في خلاف عليه. بس الشيء المهم يلي أغلب الشركاء وحتى أغلب العالم بتفكر إنه لازم يكون جنسية الشركاء سورية، أو على الأقل إنه لازم يكون أحد الشركاء سوري الجنسية، ولو إنه هالشريك ما امتلك إلا حصة واحدة من أصل 1000 حصة يلي هي مجموع حصص الشركة محدودة المسؤولية. بس المعلومة الصحيحة هي إنه بإمكان الشركاء ولو كانوا كلهم جنسيتهم أجنبية أو مو سوريين طبعا، بإمكانهم أنهم يأسسوا شركة محدودة المسؤولية في سوريا بدون الحاجة لإدخال معهم شريك سوري نهائيا. حتى كمان بإمكانهم تعيين المدير من غير الجنسية السورية، بس طبعا هون بيكون المدير بحاجة لموافقة عمل بيحصل عليها من وزارة الشؤون الاجتماعية والعمل. إدارة الشركة: بدير الشركة مدير أو أكثر من الشركاء أو الغير، وبيشترط ما يزيد عدد المدراء عن 5. أما إذا كان الشركاء بالشركة محدودة المسؤولية بيزيد عددهم عن 25 شريك، هم ممكن أنه يصل عدد المدراء ل7 كحد أقصى. طبعا في شروط لازم تتوافر بالمدراء، ويمكن أنه ينص النظام الأساسي على تشكيل مجلس المديرين بيرأسه رئيس بينتخبه المدراء من بيناتهم، وتحدد صلاحيات المدير أو المدراء بالنظام الأساسي للشركة. وممكن عزل المدير بأغلبية أصوات الهيئة العامة للشركة أو بقرار قضائي. ما بيجوز للمدير انه يتولى الاداره بشركه اخرى منافسه، وما بيجوز كمان انه يكون المدير في له مصلحه بالعقود والمشاريع اللي تعقد مع الشركه الا بموجب ترخيص بتمنحه الهيئه العامه. كمان ما بيسمح القانون للمدير الحصول على قروض او كفالات لصالحه او لصالح حتى اقربائه لغايه الدرجه الرابعه. وبيتم دعوه الهيئه العامه للاجتماع من قبل المدير أو رئيس مجلس المديرين قبل 14 يوم من موعد الاجتماع. وكافة التبليغات الموجهة للشركاء لحضور الهيئة العامة بتكون على مسؤولية المدير يلي وجه الدعوة. حكينا عن الهيئة العامة للشركة. طيب من مين بتتكون الهيئة العامة؟ بتتألف الهيئة العامة من مالكين الحصص فيها، وكل شريك في له حق حضور الجلسة والاشتراك في مناقشة الهيئة العامة، وبيكون لكل شريك صوت واحد عن كل حصة بيملكها. وتعتبر القرارات اللي بتصدر عن الهيئة العامة بأي اجتماع بنصاب قانوني ملزمة للشركاء ولكل الشركاء ولو ما حضروا الاجتماع. وبرأس الاجتماع الهيئة العامة المدير العام أو رئيس مجلس المديرين أو المدير الأكبر سنا. ويجب إرسال محضر اجتماع الهيئة العامة للوزارة خلال 7 أيام من تاريخ الاجتماع تحت طائلة عدم تصديق المحضر. وبيكون نصاب الهيئة العامة قانوني بحضور شركاء بيمثلوا ما لا يقل عن نصف حصص رأس المال تبع الشركة. وإذا ما اكتمل النصاب بيتأجل الاجتماع لجلسة ثانية يلي كان محدد موعدها في الدعوة بشرط ما بتقل المدة الفاصلة بين الاجتماعين عن 24 ساعة. وبيعتبر نصاب الجلسة مكتمل بمن حضر باستثناء القرارات الهامة مثل تعديل النظام الأساسي أو حل أو دمج الشركة أو تحويل شكلها القانوني. فهون بيشترط حضور الشركاء يلي بيكملوا ما لا يقل عن نصف حصص الشركة برأس المال. ممكن للشركة محدودة المسؤولية زيادة أو تخفيض رأس مالها حسب الشروط الواردة بقانون الشركات. ولازم ينص النظام الأساسي للشركة على انتخاب مدقق للحسابات من قبل الهيئة العامة للشركة. وعلى الشركة محدودة المسؤولية اقتطاع احتياطي إجباري مقداره 10% من صافي أرباحها كل سنة، وممكن التوقف عن الاقتطاعات هي إذا بلغ الاحتياطي ربع رأس مال الشركة، أو ممكن بقرار من الهيئة العامة الاستمرار بالاقتطاع الاحتياطي الإجباري حتى يساوي رأس مال الشركة. وللهيئة العامة أنها تقرر اقتطاع ما لا يزيد عن 20% من أرباحها السنوية بصفة احتياطي اختياري،
يستعمل وفقا لما تقرره الهيئة العامة، وممكن توزيعه كله أو حتى جزء منه كأرباح على الشركاء. ولازم يتضمن النظام الأساسي للشركة النسبة المئوية الواجب اقتطاعها سنويا من الأرباح غير الصافية باسم احتياطي استهلاك موجودات الشركة حسب نسبة وزارة المالية، وتستعمل هالأموال لشراء المواد والآليات والمنشآت المستهلكة أو لحتى إصلاحها، وما بيجوز توزيعها كأرباح على الشركاء. والأرباح القابلة للتوزيع على الشركاء هي بتكون الأرباح الصافية المتبقية بعد اقتطاع التكاليف والاحتياطات بأنواعها وخصم الخسائر الناتجة عن السنوات الماضية. وتقرر الهيئة العامة بناء على اقتراح المديرين وتقرير مفتشي الحسابات توزيع الأرباح على الشركاء. والأرباح هي الأرباح الحقيقية اللي حققتها الشركة بالفعل والناتجة عن مباشرة نشاطها أو بيع أحد أصولها أو التعويض عنه، بشرط ما بيأثر هالتوزيع على رأس مال الشركة. وهيك بنكون حكينا عن الشركة محدودة المسؤولية حسب القانون السوري. بتمنى إذا عجبكم الفيديو تضغطوا على زر الإعجاب ومشاركة الفيديو مع أصدقائكم، والاشتراك طبعا بالقناة إذا ما كنتم مشتركين فيها لمتابعة كل الفيديوهات الجديدة. شكرا كثير لمتابعتكم، كان معكم المحامي نضال حمصي.